معاك موبايل اندرويد؟ يبقى معاك كنز. تعال أما نشوف الاسرار اللي موجودة في واجهة اندرويد، وهتغير بقى شكل الموبايل بدون اي برامج. نضغط ضغطة طويلة في اي مكان فاضي بالشكل ده كده، هتلاقي عندك الايقونات اللي ظهرت لك عندك بالشكل ده. نضغط على اول ايقونة بتكون عندك، هي المزيد دي لوحدها عايزة حكاية، عايزة فيديو لوحده عشان نضغط المزاد اللي فيها. هتلاقي في ميزة اسمها الانتقالات، هتضغط عليها بالشكل ده. وزي ما حضرتك شايف كل ما تضغط على حاجة هيغير لك. وايه هو الانتقالات دي؟ الانتقالات دي لما تيجي تسكرول من صفحة تطبيقات للصفحة التانية هيغير لك من شكلها. وهنضغط بعد كده على الشكل، والشكل ده اللي هو تقسيم الشاشة، 3 في 5، 3 في 6، 5 في 5، اللي هي نظام المربع. هتختار الحاجة اللي تعجبك أو الحاجة اللي على ذوقك. وكل ما تختار حاجة من دي أو حابب تعمل حاجة زي دي ويظهر لك كلمة تطبيق تحتها، ياريت تضغط على تطبيق عشان تتنفذ معاك. عندك عناصر واجهة المستخدم، ودي ميزة جميلة جدا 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 في واجهة الاندرويد. زي ما حضرتك شايف هتختار الشكل اللي حضرتك تحبه للساعة والتقويم، واي تطبيق عندك او اي ميزة موجودة عندك على الجهاز هتظهر لك هنا. يعني انا بص، مجرد ما ضغطت على الملاحظات انا نقلتها معايا لواجهة المستخدم بره. لو انا بستخدم الملاحظات كتير، المعلومة دي هتفيدني او الخاصية دي هتفيدني. هنرجع تاني عشان نكمل عناصر واجهة المستخدم. وهنرجع هتيجي تسكرول كده هتلاقي كل اي حاجة ممكن، حاجات ما تخطرش على بالك نفسها. يعني انا بشرح اهو وما شفتش الترجمة دي ان هي كانت ممكن تضاف، مع لانها هتساعدني كتير. مجرد ما اضغط عليها بالشكل ده، لان انا بستخدم الترجمة كتير، فمجرد ما اضغط عليها بالشكل ده مش هقعد ادور في التطبيقات واسكرول عشان اجيب تطبيق الترجمة. انت كده ظهرتها معاك على الواجهة لو انت بتستخدمها كتير. وهنيجي نضغط بقى على الايقونة الرايقة دي بتاعت الايقونات دي. الايقونات دي بقى لو انت مليت من شكل الايقونات بالشكل ده كده، هتغير اي ايقونة لو وبدون اي برامج. مش هقولك نزل برنامج ويدجت وعشان نغير الشكل وعشان نظبط. بالعكس، فيها كل حاجة دي. يعني انا بالنسبة لي انا مادام هي نازلة مع النظام يبقى افضل من برامج الويدجت وامن على الجهاز. ولو لسه ما اشتركتش ولسه في الفيديو لحد دلوقتي، ما تنساش اشتراكك في القناة بيدعم. تعال نكمل مع بعض. وهتيجي هتختار شكل الايقونات بالشكل اللي قدامك ده كده. وعندك الاشكال تحت، شكل بيضاوي، شكل دائري. وعندك المقدمة دي ان انت تقدر تتحكم في شكل الايقونة الصغيرة او علامة التطبيق. والتانية دي ان انت تتحكم في التطبيق نفسه. استخدام الوان النظام دي ممكن تفعلها بالشكل ده كده. النظام زي ما حضرتك مسيستم النظام، يعني وضع ليلي، وضع داكن، وضع فاتح، هو هيستخدمها اوتوماتيك لوحده. اظهار اسماء التطبيقات، لو حضرتك خفتها التطبيق هيظهر لك بالشكل فقط، مش هيظهر اسم التطبيق تحته. ولو لسه ما اشتركتش في القناة ما تنساش تشترك في القناة. هتيجي عندك الخلفيات بالشكل ده، هنضغط على خلفيات دائرية. هتلاقي الصور كتير واشكال كتير، ولو حابب تضيف من المعرض عندك الخاصية دي موجودة. آه، يعني متاحة ان انت تستضيف صور من المعرض عندك. وهتضغط على استخدام الخلفيات الدوارة بالشكل ده كده، هو هيسكرول لوحده بالشكل اللي قدامك ده لو حابب تستخدم الخلفية بالشكل اللي قدام حضرتك ده. وكان في ليا شورت صغير كده على اليوتيوب انا كنت شارح فيه، لو حضرتك حابب تعمل خلفيات 3D وتثبتها على الموبايل. وفي نهاية الفيديو ما تنساناش من اللايك والمتابعة لو عجبك الفيديو. متنساش الاشتراك في القناة. ولو معرفتش توصل لها سيب لي نوع موبايلك في كومنت، وان شاء الله هجاوبك في الكومنت.